السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم بسبوسة كتجي رائعة بزاف وكتجي هشيشة وبنينة في المذاق ديالها. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقة والمقادير اللي غادي نحتاج في هذه البسبوسة. هنا بالنسبه للمقادير غادي نحتاج فيها 3 ديال البيضات يكونوا كبارين بدرجه الحراره ديال المطبخ. عندي هنا كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب ديال العنبه، كاس ديال السكر ديال العنبه، وحك واحد ديال اليوغورت بمذاق البنان اولا ديال الفاني. عندي هنايا طحين الفرص، كاس لاروب ديال العنبه، وعندي 2 كيسان ديال السميده الرقيقه ديال العنبه. عندي هنا 2 خمارات وواحد فاني، وضروري رشه ديال الملح لتصحيح ديال الذوق. صافي هنا غادي نجيب الاناء اللي غادي نخدم فيه. غادي نضيف فيه السكر هو الاول، من بعد غادي نضيف عليه الفاني. الا عندكم الفاني بودر ديروه حتى هو. من بعد غادي نجيب حامضه، هنا ما قلتش لكم في المقادير نسيتها. غادي نجيب هنا الحكاكه اللي غادي تحك ليا غير هذوك لي زيت ديال الحامض، ما بغيتش ما تحكوش ما توركوش عليها بالجد باش ما تحكوش مع البابه. هذيك البابه كتطلق لنا المروريه وما كتعطيناش المذاق اللي بغينا ديال الحامض اولا النكهه ديالو. صافي انا من بعد ما حكيتها هنايا كامله، اللي بغى يستعمل الليمون يستعملو، يحك ليمونه، وعوض ما يدير الحليب يدير عصير ديال الليمون. تقريبا كاس ديال العنبه ديال عصير الليمون هي كتجي رائعه به، وكيجينا بالمذاق نتاع الليمون، كتجي زوينه هي في المذاق. صافي هنا غادي ندير رشه ديال الملحه، من بعد غادي نحرك. من بعد غادي نضيف هنايا 3 ديال البيضات يكونوا نخرجوهم قبل نحطوهم. صافي غادي نبدا كنحرك هكا مزيان حتى يتجانسوا لنا العناصر او حتى يذوب لنا السكر. من بعد غادي نضيف عليه اليوغورت. انا ما غردناش بالخليط نحركوه بزاف حتى يضاعف الكميه ديالو. صافي غادي نضيف هنايا الزيت، كلشي كنضيفوه هكا متابعين، غير الجهد فين يذوب لنا السكر ويتخلطوا لنا المكونات كاملين. غادي نضيف هنا كاس ديال الحليب ديال العنبه. من بعد غادي نضيف عليها السميده تكون رقيقه، ما ديروش الغليظه دابا كتجيش فيها زوينه. صافي غادي نحركوها مزيان. من بعد غادي نضيف عليها الطحين ديال الفرص، قلنا كاس لاروب ديال العنبه. هاد الطحين هذا هو اللي كيجمعها وتيخليها كتجي طالعه ومفشفشه، كتجي زوينه. وهنايا غادي نضيف على 2 خمارات، وغادي نحرك الخليط ديالنا مزيان حتى يتجانس. كيف كتشوفوا هنا من بعد ما تخلط لينا مزيان، غادي نجيب هنايا الليمون اللي غادي ندير فيه بسبوسه. المول اختياري على حسب كل واحد الذوق ديالو. جبت انا هذا الليمون هذا اللي مشنف هكايا من الجناب وكيتحل من التحت، دهنته بالزبده ورشيته بشويه ديال السميده رقيقه. غادي نضيف فيه الخليط ديالنا. الفران كنخليوه بارد، كندخلوا ليه كيك عاد تنشعلوا لها درجه حراره ما بين 160 حتى 180 غير من التحت. من بعد عاد كنشعلوا عليه الفوق حتى كتحمر لنا البسبوسه ديالنا وكنخرجوه. دابا غادي ندوزو نصاوبوا السيرو. عندكم هنا الاختيار ديروه ما بين كاس ديال العنبه حتى الكاس لاروب. انا ما بغيتش نديرها حلوه بزاف ثاني. غادي ندير هنايا كاس لاروب ديال العنبه، وغادي ندير الدوبل ديال القياس ديالو ديال الماء. يعني درنا مقدار السكر غادي نديرو 2 مقادير نتاع الماء. صافي غادي نجيب هذيك الحامضه اللي حكيتها، غادي نعصرها وغادي نديرها معاهم. صافي هادو هما المكونات ديالنا ديال السيرو اللي غادي نستعملوه. اما غادي نخليو السيرو يكون بارد والكيكه سخونه، اولا العكس. المهم واحد فيهم خصو يكون سخون والاخر يكون بارد. انا خليت انا السيرو حتى برد. والكيكه ديالنا من بعد ما طابت، البسبوسه ديالنا طابت وتحمرات كيف كتشوفوا. غادي نجيب ليها تكون سخونه، غادي نجيب ليها السيرو يكون بارد وغادي نخويه فوق منها وهي غادي تشربو. صافي غنخليها هنا حتى نسقيها مزيان، وغادي نخليها حتى تشرب لينا مزيان السيرو اللي درنا ليها. من بعد غادي نزينوها وغادي نقدموها ان شاء الله. هنا من بعد ما وجدت لينا بسبوسه زيدتها هكا بشويه ديال اللوز كونكاسي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو اخر جديد. بسلامه.